السلام عليكم ورحمة الله. متتبعينا الكرام، اهلا وسهلا ومرحبا. ها مشكله، سبحان الله، تندوو دائما تندوو على هاد الماطر اللي في سوق الصالحين، تيدوزوا بواحد السرعة فائقة وتنخافوا، تنقولوا راه لا قدر الله يضربوا شي دري صغير ولا شي مراة. ها المراة ضربها موتور، هاد الماطر ديال الشينوا. هي حالتها حاله خطيرة والله، نسال الله العفو والعافيه. دائما ننبه ننبه ننبه، راه خص رجال الامن يدخلوا لهاد la terrasse ديال سوق الصالحين، في هاد الاماكن العمومية خاصة بالراجلين، هاد الطرق خاصة بالراجلين. ولكن سبحان الله العظيم، راه تتجد هاد الشباب، تتلقى الشباب تيدوزوا بواحد السرعة فائقه، الله المستعان. هاد الشيء اللي دائما نتكلم عليه، هاد الشيء راه خصو سبحان الله العظيم يديروا لي واحد الحل. ما خصهمش يبقاو يدوزوا الماطر، يدخلوا لهاد les terrasses ديال سوق الصالحين. هادشي راه خصو شوية الصرامه، الله يجزيكم بخير، شوية الصرامه لهاد المسائل. والله راه شي نهار طيح شي روح لا قدر الله، وبنادم عاد يبري يدير الحلول. الحلول خصها قبل الكارثه، حلول قبل الكارثه. هذه رسالة ان شاء الله للمسؤولين ان شاء الله تعالى. هادشي راه ما تتكونش مشاكل خارج السوق، راه تا داخل السوق، في الازقه ديال سوق الصالحين، راه ماطر تيدوزو ثلاثة الماطر بسرعة والناس المرة تمر، الله المستعان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.